السلام عليكم، مرحبا بكم حبوباتي في وصفة اليوم. جيت نطلع عليكم تحلية الخوخ، تحلية صيفية بزاف بنينة وتبرد على القلب، مكونات بسيطة اقتصادية ما تشدش كامل في التحضير تاعها، طريقة بسيطة كما العادة. بسم الله ونصلي على المصطفى رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. إن شاء الله تلقاكم هذه la vidéo بخير وعلى خير ومتهنين يا ربي. اول حاجة نبداو بها المقادير. هنا كان عندي هذاك الكاطو طحنته في ال hachoir. هنايا استعملي اي نوعية تكون عندك، اي بسكويت يكون عندك، ماشي شرط هذا. نخليها على جهة. الخطوة الزوجة، جبت هنايا كسرونه ندير فيها 2.5 كيسان حليب مع sachet تاع flan. انا استعملت vanille، استعملي اي نوعية تكون عندك. زدت معاه هنايا مغرف كبيرة مايزينا، مغرف كبيرة تاع السكر، ما تكثروش السكر بزاف، كيما تعرفوا ال flan بروحه جاي حلو. هنايا نحرك كلشي بال fouet، بقاو تحركوا حتى اللي يثقال هذاك الخليط تاعكم باش هكا المايزينا تاعكم ما تحرق لكمش. خليها على جهة بعد ما طابلي. هنايا قطعت الخوخ تاعي، خليه هنايا على جهة. وجبت هذاك البسكويت زدت ذوبت عليه 2 مغارف كبار تاع الزبدة، هذا ما تزيدوا له غير الزبدة ذايبه برك. نحرك كلش. وزدت هنايا جبت ال moule تاعي، درت فيه الطبقة الاولى تاع البسكويت. ديري اي moule ماشي شرط هذا ال moule. من بعد نزيد الطبقة الزوجة تاع الخوخ، وهنايا زدت الطبقة الثالثة تاع ال flan. زيدوا هذاك ال flan غير بالتدريج هكا باش البسكويت هذاك ما يطلع لكمش وتخلط لكم كامل التحلية كما راكم تشوفوا في الفيديو. طريقه سهلة وتحليه خفيفة وبسيطة، مقادير ثاني بسيطة. هنا بعد ما تكملوا كامل ديروها في فريجيدار تبرد. انا خليتها بردت مده ربع ساعة وخرجتها، درت لها تزيين خفيف، درت لها قطعه تاع الخوخ وزدت معاها حبيبات تاع الجوز. هنايا التزيين يبقى عندكم اختياري. جات بزاف بنينه، هي كل ما بردت كل ما عطات لكم نتيجة شابه. شوفوا هنا الطبقات كيفاش راهم يبانوا وما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الوصفة حبوباتي، ما تبخلوش عليا بال j'aime وال partage، abonnez فضلا وليس امرا غالياتي. اذا عجبتكم الوصفة حبوباتي خلوا لي في les commentaires رايكم. هذه هي الوصفة أو هذه هي التحلية حبوباتي. ما بقى لي غير نقول لكم في وصفة أخرى بإذن الله حبوباتي. دمتم في رعاية الله وحفظه، بسلامة.